يلا يلا، سمعتوني؟ يلا يلا. يا مو؟ أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله. شوفي شو لك أنت ما عاد تستحي أنت، لك ما عاد تفهمي علينا، ولك ما فيك لك شبك شبك، ليش عم تعيط؟ عم عيط خلي ما عم تفهم علينا، يلي ما عندها ترباية. خلص خلص مشان الجيران. يا ما أنا هيك عيشة ما عاد أقدر أعيشها، ما عاد أقدر أعيشها، لا قولي حل مع قليلة الأدب، لك يا قليلة الأدب، يا قليلة الترباية، ولك روحي نقلي عند أهلك خليهم يكملوا تربايتك، اطفي. لك أنا لسانك وصلك يا فهمت ولا؟ أنا مالي غلطان عصام، مالي غلطان. بعد عن أخوك. لك بدي علمه شلون يحكي بأدب مع مرتي، شوفوا لا، أنت مالك موني على مرتي، أنا مكسر لك راسك يا كلب. أنا مالي غلطان ومرتك اللي مالها مرباية ببيت أهلها. لك خلص ولا لا؟ عم تضربني يا عصام؟ عم تضربني إلي؟ ومكسر لك راسك كمان. تنكسر إيدك. ماشي يا عصام. ماشيين من زمان كان بده إياها. شوفوا لا، إذا بتفتح تمك رح كمل عليك. ها؟ أنا هيك ربيتك. اسألي هذا يلي ناقصه ترباية، خليه يعرف من يوم ورايح كيف يطول لسانه على مرت أخوه هالقليل الأدب. أنا ما رح فوتها، أبوك لازم يعرف إنك ضربت أخوك. قولي له كمان ليش أنا ضربته وشو سوى معي مع مرتي هالقليل الأدب. ربي منيح يا مو، ربي منيح، حسن ما ربي لك يا من أول وجديد. ماشي يا عصام ماشي.